l'exercice numéro 2. Les masses du proton, du neutron et d'électrons sont. Attends la masse du proton, attends la masse du neutron, attends la masse d'électrons. Attends le nombre d'Avogadro. Les 6,022 fois 10 à la puissance 23 mol moins 1. La première question, définir l'unité de masse atomique et donner sa valeur en grammes. La question est question de cours. سبقنا درناها في الفيديو الاول ديال كاركتيرستيك دو لاتوم يعني شنو هي لونيتي دو ماس اتوميك اللي كنرمزوا لها UMA هي قلنا A le 1 sur 12 de la masse d'un atome de carbone 12. هذه هي لا ديفينيسيون ديالنا. قال لك دوني سا فالور يعني لا فالور ديالها خصك تكون حافظها سواء بالغرام ولا اون كيلوغرام. هما طالبين ليا اون غرام. راه درنا لا ديمونستراسيون في لا كاركتيرستيك دو لاتوم اللي ما شافاش يرجع يشوف لا ديمونستراسيون حيت بعض المرات كيقولك ديفينير لونيتي دو ماس اتوميك اي السؤال الثاني تيجي تقول لك عطيني لا ديمونستراسيون ديال هاد ديال لونيتي دو ماس اتوميك يعني شحال كتساوي لنا من غرام ولا شحال تساوي لنا من كيلوغرام. هنا طالبين لنا غير لا فالور يعني غادي نجي هنا عندي واحد unité de masse atomique égale هي 1,6606 fois 10 à la puissance moins 24 grammes. Voilà. هذه هي la valeur ديالها. بالنسبة لا question numéro 2. Calculer en unité de masse atomique les masses des protons, du neutron et d'électrons. يعني غادي نشد هاد لي ماس غادي نحولهم من الغرام l'unité de masse atomique. 2 غير هي واحد القضيه نتفاهموا عليها بالنسبه للناس اللي كتلف في التحويل غادي يتبعوا معايا الطريقه يعني غادي ديروا الطريقه الثلاثيه باش تجي مسهله وما تخليكش انك تغلط. غادي نجيو عندي لا ماس يعني عندي 1 unité de masse atomique فيها 1,6606 fois 10 à la puissance moins 24 غرام. غادي نجي غادي نحط لا فالور اللي عندي هنايا اللي هي 1,673 fois 10 à la puissance moins 24 حتى هي en غرام. وغادا تعطيني لا فالور هنا لا ماس ديال لو بروتون en unité de masse atomique يعني لا ماس ديال لو بروتون égal غادي نجي 1 fois هذه يعني 1 fois 1,673 fois 10 à la puissance moins 24 sur يعني هذه في هذه مقسوم على هذه 1,6606 fois 10 à la puissance moins 24. Voilà. اللي غتعطيني تقريبا هي 1,00724 unité de masse atomique. Voilà. غادي نمسحو هاد لا كيسيون نمرو 1. غادي نكملو هنا بالنسبة لا ماس ديال لو نوترون ايغال غادي نتلقاوها هي عندي 1,675 fois 10 à la puissance moins 24 lié en grammes sur 1,6606 fois 10 à la puissance moins 24 غتلقاوها تقريبا هي 1,00867 unité de masse atomique. بنفس الطريقة غادي تحسبوا لا ماس ديال الالكترون وغادي تلقاوها هي 5,4800
58 unités fois 10 à la puissance moins 4 unités de masse atomique. Il a قارنا هاد لي فالور لا فالور ديالكترون مع لا فالور ديال النوترون مع لا فالور ديال البروتون غادي يتبين لنا ان لا ماس ديال لو بروتون راها تقريبا كتساوي لنا لا ماس ديال النوترون، ولكن مقارنه مع لا ماس ديال الالكترون لا ماس ديال الالكترون راها صغيره بزاف. الا شفنا هنايا يعني غتعطينا 0.00054 etc. Voilà. D'abord, nous avons la question numéro 3. بالنسبة la question numéro 3. Quel calcul d'après la relation d'Einstein, la relation d'équivalence masse-énergie, le contenu énergétique d'une unité de masse atomique exprimée en joules et en milliélectrovolts. 3. يعني la relation d'Einstein اللي تنعرفوها delta E égale delta M fois C au carré. بالنسبة ل E c'est l'énergie. بالنسبة ل delta M اللي هي la masse. وبالنسبة ل C اللي هي la vitesse de la lumière dans le vide. واللي كتساوي لنا تقريبا هي 3 fois 10 à la puissance 8 mètres par seconde. هادي غتكون عندنا en كيلوغرام، وبالنسبة لهادي غادي تكون عندنا en جول، لأن الجول تيكافئ لينا هو الكيلوغرام في المتر كاري في السكوند موان 2. فوالا. بالنسبة ل 1 unité de masse atomique قلنا راه هي في البروميير كيستيون قلنا هي 1,6606 fois 10 à la puissance moins 24 غرام، ولا تتساوي لنا هي 1,6606 fois 10 à la puissance moins 27 كيلوغرام. وهادي هي باش غادي نخدمو، حنا خصنا نخدمو بالكيلوغرام. فوالا نمشي دابا نعوض، يعني نخدم كلشي عندي دابا. عندي دلتا ام ايكال هي 1,6606 fois 10 à la puissance moins 27 fois 3, يعني la vitesse de la lumière dans le vide, 3 fois 10 puissance 8 الكل au carré. يعني غادي نجي غادي نحسبها، غادي نلقى تقريبا هي 14,943 fois 10 à la puissance moins 11 جول. فوالا هذه هي دلتا او ديالنا. حنا حسبنا دابا بالجول. دابا اشنو مطلوب منا؟ خصنا نحسبوها اون ميلي الكتروفولت، يعني خصنا حسبناها بالجول، دابا خصنا نحسبو اون ميلي الكتروفولت. اول حاجه هو واحد الكتروفولت شحال تيساوي من جول؟ 1 الكتروفولت ايكال 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 جول. فوالا. إلا بغيت 1 ميلي الكتروفولت يعني 1 ميلي الكتروفولت ايكال غادي نضرب هنا في 10 à la puissance moins 6، حيت ام تقريبا تتساوي هي 10 à la puissance 6. فوالا يعني غادي نجي نحسب هنايا غتعطيني هي 1,6 fois 10 à la puissance، وغادي نجي لهنا غتولي ليا موان 13 جول. فوالا يعني بكل بساطة باش تفهموا هاد الأمر، يعني ميلي الكتروفولت ايكال 10 à la puissance 6 الكتروفولت، وغادي نجيو نستعمل بهذا. واللي نعقلوا عليها واللي مهمة هي هادي، كتنفعنا بزاف في لي زيكسيرسيس. نجي دابا نمسح هادشي. عندنا ايكال يعني دلتا او ايكال هاد لا فالور اللي خرجت لنا هي 14,943
43 fois 10 à la puissance moins 11 sur 1,6 fois 10 à la puissance moins 13. غادي نحسبوها غادي نلقاو تقريبا هي 933 ملي إلكترو فولت. فوالا هذه هي دلتا او الثانية ديالنا لو كونتوني إنرجيتيك دون unité de masse atomique en ملي-إلكتروفولت و en جول. يعني اللي مزيانة في الحساب هي الملي-إلكتروفولت. هنا كيتعطاونا الفاصلات بزاف، يعني لا فالور ديال هنايا راه كتبان لك بحال غادية للزيرو. بالنسبة لا كيسيون نيميرو 4 قال لك calculer en ملي-إلكتروفولت l'équivalence énergétique de la masse de l'électron au repos. يعني عندنا 4 بحال لا كيسيون 3 عندنا دلتا او يعني لو كونتوني انرجيتيك عندنا تساوي هو دلتا او ايكال ا دلتا ام فوا سي او كاري. بالنسبه لدلتا ام ديال الالكترون عندنا هي 9.11 فوا 10 على بويسونس موان 28، ولكن غرام يعني حنا خصنا نحولوها لكيلوغرام اللي هي موان 31 fois 3 fois 10 à la puissance 8 tout au carré égal غادي نلقاوها تقريبا هي 8,199 fois 10 à la puissance moins 14 جول. هي دلتا او ولكن اون جول. هما اش طالبين مني؟ طالبينها مني en ملي-إلكتروفولت، يعني غادي نجي إيكال هي 8,199 fois 10 à la puissance moins 14 sur 1,6 fois 10 à la puissance moins 13، حيت قلنا 1 ملي-إلكتروفولت إيكال 1,6 fois 10 à la puissance moins 13 جول. فوالا يعني هادشي هادي يعني إيكال دلتا او غادي نلقى تقريبا هي 0,512 ملي إلكتروفولت. فوالا ونأطرها. هذا هو الجواب على هاد لا كيسيون. بالنسبة لا كيسيون نيميرو 5 قال calculer l'énergie de liaison du noyau de lithium sachant que la masse du noyau égale à 7,0601 unités de masse atomique. Voilà. أول حاجة هو أنه الليثيوم تنعرفوه هو عنده في Z إيكال 3 وفي A إيكال 7. فوالا يعني عنده Z إيكال 3 وتعطينا هو أنه N يعني le nombre de neutrons إيكال هو 7 moins 3 إيكال 4، يعني عنده 4 نوترون. بالنسبة للإنرجي دو ليزون شنو كتعني الإنرجي دو ليزون؟ يعني أنني خديت هاد 4 ديال لي نوترون، يعني مثلا عندي 4 ديال لي نوترون نديرهم على هاد الشكل، ندير نوترون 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 نوترون، هادو هما 4 ديال اللي عندي. غادي نزيد عليهم واحد 3 ديال لي بروتون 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 بروتون، غادي نزيد عليهم هاد 4 غادي يعطوني واحد لو نوايو على هاد الشكل، واللي غادي يكونوا فيه نوترون بروتون نوترون بروتون بروتون نوترون نوترون. فوالا هذا هو لو نوايو دو ليثيوم، فيه 4 ديال لي نوترون وفيه 3 ديال لي بروتون. ولكن اثناء التشكل يعني في هاد لا رياكسيون هذه هي اللي تنسميوها لينيرجي دو ليزون، يعني فاش كيبداو تيتماسكوا لنا هاد الجزيئات ما غادياش، يعني بدا التجمع ديال هاد لو نوايو غادا تحرر لينا واحد لينيرجي، يعني غادا تمشي لنا اللي هي دلتا او.
واللي غادي نخدمو بلا غولاسيون دينشتاين دلتا او ايكال ا دلتا ام فوا سي او كاري. يعني اثناء التشكل تضيع لنا واحد لاماس، وهاد لاماس هادي كتضيع راه هي يعني عندنا الضياع ديال لينيرجي. فوالا دابا هاد لاماس دي نوايو اللي عطونا هي واحد لا فالور اللي هي ليتيراتور، يعني وخدناها من الكتب، يعني حتى تشكل لو نوايو عاد حنايا عبرناه ولقينا فيه 7.01 1601 unité de masse atomique. هذه حتى تشكل، يعني هذه في هذه اللحظه هذه، يعني لا ماس ديال لو نوايو هنايا ايكال هي 7.011601 unité de masse atomique. فوالا. ولكن شنو خصني انا اللي خصني نعرف شنو هي لا ماس اللي كانت عندي هنايا، يعني قبل التشكل ديال هاد لو نوايو. يعني هنايا خصني نحسب لا ماس ديال لو نوايو، ولكن هاد لا ماس كي دايره؟ هاد لا ماس راها تيوريك، يعني حنا اللي غادي نحسبوها قبل التشكل، اما هادي راه حتى تشكلات عاد هما عبروا ولقاو هاد لا فالور هادي. دابا غادي نحسبو علاش غادي نحتاج هادي باش نحسب لو ديفو دو ماس اللي عندي هنايا، باش نحسب دلتا ام، باش نعرف شحال. الا عرفت لا ماس اللي ضاعت من هنا لهنا، يعني غادي نكون عرفت لينيرجي اللي ضاعت من هنا لهنا، يعني اثناء التشكل هاد لينيرجي دو ليزون، يعني اللي ضيع باش يتشكل لينا غادي نحسبوها انطلاقا من هاد لا غولاسيون. يعني نجيو نحسبو دابا لا ماس du noyau théorique li égale Z fois la masse de le proton plus N fois la masse de le neutron, مع أن Z égale à 3 وبالنسبة ل N égale à 4. Voilà. يعني égale هي 3 fois 1,00724 اللي حسبنا في لا بروميير كيسيون هادي en unité de masse atomique, la masse de proton en unité de masse atomique plus 4 fois 1,00867 unité de masse atomique اللي هي la masse de neutron. هادي n فوالا اللي الا حسبناها غادي نلقاو كتساوي لنا هي 7,0564 unité de masse atomique. فوالا هادي هي لا فالور تيوريك. الا قارناها مع هاد لا فالور هادي اللي هي لا ماس دو نوايو ليتيراتور، يعني اللي خدينا من واحد الكتاب، غادي نلقاوها ان لا ماس تيوريك راه كبر منها، يعني انه عندنا واحد الضياع ديال لا ماس اثناء التشكل ديال لو نوايو. فاش كانوا عندنا لي بروتون زدنا عليهم لي نوترون وتشكل لينا لو نوايو ديالنا، يعني باش ولا عندنا النوايو اللي فيه نوترون بلس بروتون، هنا عندنا واحد البيرت دو ماس. اذا شحال هاد البيرت دو ماس تساوي لنا؟ يعني عندنا دلتا ام، دلتا ام ايغال هو 7,0564 moins 7,0601 ايغال تقريبا غادي تعطينا هي 0,404 unité de masse atomique. يعني ما حد ان لا ماس ضاعت ليا، يعني انه ضاعت ليا واحد لينيرجي اللي هي لينيرجي دو ليزون. يعني غادي نحسب دابا لينيرجي دو ليزون اللي هي دلتا او ايكال دلتا ام فوا سي او كاري. كلشي عندي دلتا ام اللي هي 0,404 فوا عفوا نحولو هادي عندي اون unité دو ماس اتوميك، يعني خصني نحولها اون كيلوغرام. يعني الا حولتها للكيلوغرام غتجيني هي فوا 1,66 06 fois 10 à la puissance moins 27. هذه كيلوغرام، يعني 1 unité de masse atomique تتساوي لنا 1,66 fois 10 à la puissance moins 27 كيلوغرام.
غادي نجي فوا، يعني عندي سي هي 3 فوا 10 على بويسونس 8 كل او كاري ايكال. الى حسبتها غادي نلقى تقريبا هي 0.6037 فوا 10 على بويسونس موان 11 جول. غادي نجي وغادي نحولها للميلي الكتروفولت، حيت هاد لا فالور غادي تقريبا نول. غادي نحولو لواحد لا فالور اللي تتبان لينا معقوله، غتعطي واحد لا فالور اللي مزيانه، اللي هي غادي ندير غادي نضرب هنايا 1, عفوا غادي نقسم على 1,6 فوا 10 على بويسونس موان 13 ايكال. غتخرج ليا هي 37,7 ميلي الكترو فولت. فوالا هذه هي دلتا او، هذه هي الانرجي اللي ضاعت لينا، يعني هذه هي الانرجي دو ليزون. ما بيناش نبين واحد شويه، يعني هي هذه فوالا.